النا لايفات انا وياك وبنضل عم نبدل الجستات. جايب لي وحده تضلها معانا، رفيقنا الثالث. ايش قصدك بهي الوحدة؟ الي اسم على فكرة. جايب لي وحده اسمها سيدرا برج العقرب، يعني قول قول هيك لما بدك تقول سيدرا قول سيدرا. يا حبيبي حبي شايف لك البداية من قبل ما تبلش انا. الو وائل هذا رفيقك ضبا. والله ضيعتوني يعني بين واحد اغلى اغلى ما عندك. قسم بالله سيدرا، قسما بالله وينك بتجي لعندك وطالع لك حالة عمل مثل ما عمل ابو عصام لما فاتوا لعنده دول يحرقوا سلاح النسوان. انا ممكن احكي، ممكن انا احكي، ممكن يعني انتوا وقعتوني هلا بين نار يعني. طارق غالي علي وسيدرا ما فيني اتركها. قد ايش صار لك بتعرف على سيدرا؟ صار لي بعرفها يومين. صار لي معك انا 3 سنين. ريحة رجليك تحملتها، ريحة تمك تحملتها، لك في لاقي في عندك رفقات تحملتهم، لك بتاكل بتترك اكلك على الطاولة تحملتها. جاي بنت من يومين عم بقول لك انا وياها عم تقول لي واقع بين نارين. شو نار؟ هي نهر، هي نص نهر، هي ما صارت بركة، هي زادها كاسه طنجره. انت ليش مزعوج؟ لانه اتفقنا نفتح live. هلا بدي احكي القرار، انا بدي اختار مين يكمل معي حياتي. حلو يلا. بدي اختار الشخص اللي سهر معي الليالي. يلا. الشخص اللي